الناس اللي بتطول معهم اكثر من يوم كيف حنحلها؟ هلا في ناس بياخذوا الدكسة، بروحوا بياخذوا دكسة، وخصوصا الرجال، النساء اقل. الرجال الكبير في العمر ناصح عنده حرارة باخذ دكسة، ممكن تصير عند 25% من الناس اللي عندهم عوامل الاختطار اللي انا حكيتها بتصير عندهم الهكب. اللي بصير انه الدكسة بتقلل حساسية العصب، احنا بنسميها ثريشولد، تمام؟ بتقلل حساسية العصب، وبالتالي بصير اي مؤثر على العصب يحفزه وبصير يشتغل بطريقه غريبه، عشان هيك بصير عندنا الهكب. طب شو لازم نعمل؟ بدنا نجيب دواء يرفع حساسيه العصب هاي عشان نخلص من هذا الموضوع. شو الدواء بالصيدليات؟ اسمه الاسم التجاري نيورازين. هذا بيرفع من حساسيه العصب، كثير بيستخدموه عند المرضى اللي عندهم كانسر، تمام؟ طيب المرضى اللي مش كانسر، انا بدي اعطيكم نصيحه مش موجوده بالكتب، بالخبره، تمام؟ ليدوكاين سوليوشن، اللي هو مادة الليدوكاين المخدر الموضعي نفسه، آمن. اشرب منه تقريبا 2 ل 3 ام ال حتنتهي منك تماما. هاي المعلومة مش موجودة بالكتب، يعني هاي بالخبرة. انت ممكن تلف على اكثر من مستشفى وتاخذ، يعطوك كلوبرام دواء الاستفراغ ومغذيات ودواء المعدة والامور هاي، مش حتفك معك. الاعراض الجانبية اللي ممكن تصير عنده ولا شيء، راح يحس شوي هيك تنميل بثمه وفقط لا غير، يعني مش حتأثر. واللي بده المصدر بأول تعليق.